الحمد لله الذي أنزل الكتاب على عبده محمد النبي الأمي ولم يجعل له عوجا، وأصلي وأسلم على عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلامه المبارك: إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون. صدق الله العظيم. وقال نبينا وسيدنا صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. رئيس البرنامج وزملائي الكرام والمستمعون، قد تلوت أمامكم آية من القرآن الكريم الآن كما سمعتم، وهكذا قرأت حديث النبي المحمد صلى الله عليه وسلم الذي يزن خصائص القرآن العظيم ومرتبة من يشتغل بالقرآن تعلما وتعليما. إخواني في الدروس، إني أردت أن أسعد بتبيين فضائل القرآن، وأحظى بأن أكون رطب اللسان بذكره الكريم. أيها الإخوان، هل أنتم تعلمون ما هو القرآن الكريم؟ القرآن هو الكتاب الذي نزل الله عز وجل من السماء إلى الدنيا على عبده الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. والقرآن هو الكتاب الذي نزل لهداية الناس إلى الطريق المستقيم. القرآن هو الكتاب الذي فيه دستور الحياة الإنسانية. والقرآن هو الكتاب الذي فيه شفاء للناس ما في الصدور. أيها الإخوة، فعلينا أن نعمل بما جاء في القرآن بعد أن تقبلنا دستور حياتنا، وأن نأخذ أحكامه بالنواجذ، ونحث إخواننا المسلمين على أن يعيشوا بمنهجه ويسلكوا سلك هدايته في كل مكان وزمان. ولكن نحن نعلم جيدا أن كثيرا من إخواننا المسلمين لا يتوجهون إلى هذا التنزيل العزيز وأحكامه ومسائله، ويقضون حياتهم حرا طريقا عن كل أمر من أوامره، وهم لا يحبون أن يتلوا جزءا أو آية من القرآن للبركة واليمنة بالإضافة إلى ذلك. لا يريدون أن يبعثوا أولادهم إلى المدارس العربية الإسلامية لتلقي القرآن والسعي بتلاوته، مع أن النبي قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أيها المستمعون، هذا الحديث يحث كل منا على تعلم القرآن بأنفسنا، ويكلف أولادنا بتعليمه وعمله. واعلموا قد فاق أهل القرآن ومن قام بتحفيظه والعاملون به على سائر الناس. ومعلم القرآن يحضر بالشرف وأولو في المنزلة على بقية المسلمين في الدنيا والآخرة. ألا تعلمون المثل الذي ضربه رسول الله صلى الله عليه وسلم لمن حفظ القرآن ولمن لم يحفظ، لحث أمته على حفظ القرآن بعد الإيمان به والاقتداء بنوره بعد الاعتقاد به. فيا إخواننا في الله، تعالوا إلى كلمة التوحيد فنتضامن ونترحم، ولكم محبة لله. وبلا أختم كلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.